مرحبا سي رائد. مرحبا بك. قبل ما نعملوا les signes تاع ceux qui suivent حبينا نستقبلوك. يعيشك. لازم تقدم روحك عاد قبل كل شيء. رائد بكار، je suis le directeur commercial de Carpro Suzuki في تونس. مرحبا مرة اخرى. Donc بطبيعة الامر ثم des stratégies، ثم عمناول صاروا حاجات باهين عند سوزوكي تونس. Oui, évidemment. والسنة ثم حاجات جدد باش تحكي لنا عليهم. هاي نبداو عمناول واحنا ماشيين. نبداو بعمناول، on a terminé une très belle année en fait. Réalisation تاعنا فاتت 3200 سيارة facturées sur l'année، اللي هو اعلى من ال quota alloué لينا احنا. ان شاء الله عام السنة ان شاء الله كيف كيف نطمعوا باش نتحصلوا على distribution مرة اخرى pour augmenter notre part de marché في السوق d'une part. السنة ان شاء الله زاد كيف كيف avec l'apparition تاع beaucoup d'autres modèles. Voilà، جايين، oui. Donc احكي لنا جديد الكراهب. جديد الكراهب. ديما متشوق. جديد الكراهب في ال gamme نتاعنا كامله، il y aura des modèles qui vont paraître de nouveaux، وعندنا des modèles qui vont être faceliftés certainement et des modèles qui vont disparaître. Donc, إن شاء الله، on va voir la nouvelle Celerio parce que déjà c'est dévoilé sur les réseaux sociaux الكل. La nouvelle Celerio qui va exister بالطبيعة كيما عمناول باش تكون في ال boîte manuelle، في ال boîte automatique. Il y aura d'autres modèles ماذا بينا نخليوهم وقت كل وقت opportun باش يخرجوا زاد كيف كيف. السنة زاد كيف كيف en 2022 ان شاء الله باش نخدموا على des produits اللي ما خداوش حظهم بالنسبة ل 2021، l'exemple surtout de la Jimny qui est victime de son succès. علاش؟ تعرف اللي Jimny تبارك الله في العالم ناول ضربت. وفي العالم كله. وفي العالم كامل، و les demandes معناتها ils ont dépassé les productions. Donc du coup احنا بيدنا faute de production et faute de quota احنا ما عطيناهاش حظها كما يلزم. Donc ان شاء الله السنة il y aura des événements appropriés tout au long de l'année. Donc c'est فما خدمة كبيرة sur le plan marketing. من جهة اخرى on va se focaliser زاد كيف كيف على l'Ertiga qui vient de paraître sur 2021. 7 places. Oui, 7 places. On est pratiquement unique à 7 places، surtout كي نقول unique على ال gamme de prix، على ال plage de prix اللي احنا. وزاد حتى les services اللي تقدمهم، خاطر تنجم تخدم في حاجات surtout في ال tourisme وكل شيء نستحقوهم كيما في بلدان اسيا الكل، خاطر هذوكم الكراهب اللي موجهين لك التوجه السياحي نتاع البلدان في العالم. وموجهه خاصة زاد les familles nombreuses. احنا نعرفوا في تونس اللي عنده اربعة صغار مع المراة والراجل، ça fait 6 و 7 personnes، ديما عندهم مشكلة نتاع transport. كي اللي يحكي على كبرنا sur le marché، donc ال parc نتاعكم كبر، donc لازم تحكي لنا على ال réseau، disponibilité pièces de rechange، وشنو هو توجهاتكم باش العباد معناها تقعد ديما مقبله على الكرهبة، وكان تحكي لنا حتى على le service après-vente بصفة عامة عند سوزوكي تونس. باهي، احنا كبرنا، c'est vrai، كبرنا en se comparant مع ال départ نتاعنا en 2017. احنا دخلنا en 2017 avec 1800 voitures، pratiquement 1800 voitures qui ont été facturées sur 2017. اليوم on se trouve avec 3200. L'évolution اللي صارت من 2017 لتوا، c'est vrai، هي اللي يشوف من بعيد كانت مبنية على اسس صحيحه. ما حبيناش نتسرعوا، même l'ouverture معناتها des points de vente autres que نتاعنا في تونس. ال réseau كي نقولوا نحكيو على ال réseau. قداش من point توا؟ احنا حتى اليوم وصلنا on est sur 4 sites، نابل، سوسه، صفاقس et جربه. Sur 2022 سنة ان شاء الله بقدره ربي il y aura très prochainement l'ouverture de Gabès، وباش نحاولوا بالطبيعة باش ندخلوا المناطق الداخلية الكل. ما نغطيوش، bien sûr، ما نغطيوش كان الشريط الساحلي بركه، باش ندخلوا المناطق الداخلية. كما قلت لك، كان التوجه نتاع كاربرو انه نمشيو بخطى ثابته، حبيناش نزربوا، حبينا نكونوا نملاو رواحنا surtout sur le plan pièces de rechange، surtout service après-vente، خاطر كي يقول نجاح شركة في المبيعات هو ما نجمش تبيع اذا كان ما وراكش un bon service après-vente. Service après-vente نتاعنا اعطى نتائجه في العوامل اللي تعدات. C'est ce qui explique وانه فما ثقة تولدت وتكونت ما بيننا وبين الحرفاء. ما تنجمش تبيع 3200 كرهبة avec un réseau فيه اربعة بركه، quatre agences بركة في تونس، sans que بنيت على ثقة معينه. لازمك تتبع بال pièces de rechange، surtout disponibilité، اثنين l'efficacité نتاع service après-vente. Voilà، bravo، يعطيكم الصحة وان شاء الله بالتوفيق. ان شاء الله نعاودوا نشوفوك مع les nouveautés نتاعكم. توا باش نكملوا l'essai نتاعنا مع هشام. ايش؟ ايوه، test drive. Test drive. نبداو نحكيو على l'extérieur بطبيعة الامر كما عودناهم. شو ثم جديد؟ Bon، جديد سوزوكي في ال calandre facelift. اي. Facelift، petit changement هكا صغير مزيان، زادوا ال chromage هذا في وسط ال calandre. فهمتوا شويه. Il y avait فما كان فما coupure صغيرة لهنا زادت نحات، donc تحسن بالحق، ال pare-chocs تحسن مزيان. ولا تعرف شنو؟ قربوها لل version sport، خاطر عندهم la version تاع سوزوكي سويفت sport. شفت محلاه sport في l'automobile؟ Donc يبدل برشا حاجات. هاني جايك. Donc هنا نراو اللي la calandre كي تبدلت خرجتها ماك l'esprit نتاعها اللي كان basique. صحيح. نقولوا احنا نتاع العادي. نتاع طلع لها في روحها باش تكمل اش مازال لها عويمين ولا اللي هو. Surtout بال modèle اللي عندك زاك اللي بحذاك هذيك. هنا حاجة مهمة برشا، انه برشا عباد يقولوا يحكيوا على les optiques هذوما. هنا في les optiques التالي نحكيو على معناها التكنولوجيا اللي هي LED، اللي هي حاجة باهيه برشا في des modèles صغيرين كيما ما نساوش نحكيو على citadine هكا وحلوين مزيانين. معناها كي تراها في الليل عندها منظر. Identité، نقولوا احنا identité كبيره. صحيح. حاجة اخرى هنا، ال version اللي هنا موجودة فيها béquet التالي، زاد فيها béquet القدام. ثم عندهم des accessoires سوزوكي في تونس، اذا كان للمغروم، للي يحب يشيخ على كرهبة صغيرة من Personnalisé، خاطر تو هذا c'est la tendance، c'est personnalisation، كل واحد يحب حاجة تاعو هو، معناها مش كيما عند الناس الكل، voilà. Surtout تو الكراهب غلاو وكل، donc التونسي يحب الكريبه اللي يشريها يشيخ عليها وتقعد عنده مده طويلة وكل. Donc تو نشوفوا بعد l'intérieur. Surtout يعيش به هو déjà. اي، OK، مش عليها. Voilà. تو نشوفوا Sport Auto معاك هشام في Actu Auto. مرحبا صبري. جولي باش نشوفوا حاجة اول مره. اي، المرة هذه باش نبداو بال coffre. بال coffre، صحيت، اللي هي مش من عادة les essais. Exactement. حليت لنا خويا. اي، محلولة محلوله. ميرسي، ايوا. اي. تو هي صغيره. هكا كي نشوفوا نقولوا صغير وما ينفعش. اي. خلينا نشوفوا كيفاش نجموا نعملوا transformation L'astuce. En quelques secondes. هاي نحيو منا، voilà، تك، عملوا له هكا، وهذا وين يتحط؟ داخل. Voilà، donc عملوا هكا، hop، تولي عندي coffre كبير. Voilà. كان نحب ونجم نكون نجم بطبيعة الامر نستعملوا juste نرجع هذا. يولي يهز لي عبد. Un tiers، deux tiers. Un tiers، deux. تولي طلع ثلاثة من الناس وال bagage يتحط من هون. Voilà، هذوما les astuces اللي يلزمنا نعرفوهم، واللي هذاك راهو يتحط في ظهر الكراسي باش يقعد ديما لاباس عليه، بعيد على النزلين كان باش تعبي. باش يقعد في وسط الكرهبة، باش من بعد كي تكمل ترجعه bien sûr. وهذا بطبيعة الامر la clé intelligente هنايا، en fait نجم تحلو كان هو برك. اي، من غير ما تحل بيبان تاع الكرهبة. خاطر ساعات تلاقي انت هنا ما تنجمش حد يحل لك الباب القدامي. صحيح. وبطبيعة الامر نجم يسرق لك sac، يسرق لك حاجه، donc لازم واحد ديما هما يخموا في الحكاية هذوما الكل، خاطر كرهبة تاع وسط بلاد. اي، bien sûr. Voilà، هاي خلينا نمشيو نشوفوها تو من داخل بالحق شنو هو الاجواء. زاد هذه زاد بال intelligente. اي، بال intelligente، فيها الضوء حاضر. هي صغيرة الحقيقه، اما عاملين شوية اجواء فيها. اي، فما ambiance sportive quand même، معناتها ب les compteurs وال chromage كيفاش خارج، هذوما مدورين. ال façon تاع ال volant méplat. صحيت، في méplat هنا. وعندك زاد حاجات مهمين برشا، اللي عندك les commandes au volant تاع الصوت وتاع كل ما هو multimédia. Différents modes. صحيت، وعندك هنا البلوتوث، وعندك معناها التحكم في التليفون بصفة عامه، وعندك زاد climatisation automatique. اللي هي معناها في كرهبة صغيرة كيما هكايا تظهر معناها حاجة باهيه. من ناحية les équipements يظهر لي من اكثر les citadines équipées موجودين sur le marché tunisien. بالحق والله c'est impressionnant حكايه. تحس في catégorie اللي اكبر معناتها. هاي و de bonne qualité، تحس اللي هي فك l'esprit نتاع المناقل. كيما نتاع خاطر c'est كرهبة japonaise معناها في الاخر بكل وكامل. Voilà، عندها حاجة باهيه ربحناها، à part les équipements اللي فيها les vitres électriques الاربعة وكل، الحاجة باهيه اللي هي طلعت en termes de sécurité، ولات فيها l'ESP. Exactement، خاطر ال version اللي قبلها، اللي قبل ال lifting هذا، ما كانش فما l'ESP، تو ولا فيها l'ESP. Voilà، هو كده عملوا لك شويه، غلفوا لك. وحاجه importante زاد، الكراسي وال enveloppement، معناتها enveloppant بالكدا بالكدا، ماهمش معناتها كلي tu glisses pas كي تبدا قاعد، فما maintien بالكدا في الظهر معناتها. وعندي زاد ال réglage en hauteur تاع الكرسي. Donc كي نحب نسوقها كيما قلت انت قبيله، بديها ماهيش كرهبة sportive هي في الحقيقه، اما C'est l'ambiance sportive، فما فرق بين ambiance وكرهبة sportive. Voilà، donc توا نمشيو تحكي لنا حكايه. حكاية كرهبة. Voilà، هاي، à tout de suite. À tout. L'essai sur route, Sabri. أيوة. Suzuki Swift, boîte manuelle. هي en fait elle existe في deux versions، اما boîte auto ولا boîte manuelle، وفي الحالتين elle est en 5 rapports. En 5 rapports. Sachant اللي هي فما deux moteurs، deux هذا type de boîte، وفما plusieurs finitions. Exactement. هذه حاجة باهيه في سوزوكي، انهم وفروا la finition GL، GLX، GLX Pack. احنا اليوم في ال finition GLX Pack. Exactement. باهي، بالنسبة لل motorisation، حاجة يحبوها التوانسه، اللي هي elle est en 4 cylindres atmosphérique. Voilà. 4 cylindres atmosphérique، معناتها كيما نقولوا احنا motorisation à l'ancienne. Voilà. ما فيهاش توربو، ما هيش 3 سيلندر. يخافوا من كل المشاكل الكل، هاكا ما عندهمش. Voilà. والحاجة الاخرى اللي la cylindrée نتاعها 1.2 ب puissance اللي هي 85 chevaux. 85 chevaux دي. اللي هي حاجة باهيه. و en termes de couple، معناها عندك les chevaux DIN اللي هما 84، ال couple اللي هو تقريبا 100 110 نيوتن متر. ال plage نتاعو طويله، معناها يبدا كما نقولوا احنا من 2800 وهو طالع حتى يمشي ل 4000. هذه spécificité خاطر سوزوكي c'est un motoriste. C'est un motoriste. Donc يصنع الموتورات. Donc l'agrément est très important. لازم كي تسوق لازم تلقى معناتها un bon rapport ما بين boîte de vitesses، le moteur، tout est bien synchronisé. وما ننساوش عندها ميزانه اللي هي معناها خفيفه، معناها تقريبا 950 كيلو. اقل من طرناطه واقل من 4 متر. Exactement، 3 متر 85 في وسط البلاد. اي، قعدت في ال conception تاع ال citadines اللي اقل من 4 متر، اللي هما ماشيين ويقلوا، معناتها ما عادش برشا. Exactement. Sinon en termes d'équipement؟ هذه خذينا version la mieux équipée، ناقصه كان boîte auto. Bon، boîte auto c'est un choix، c'est pas une option، c'est un choix. اما هذه bien équipée، écran tactile، démarrage sans clé، 4 vitres électriques، jantes aluminium. Le Bluetooth. Bluetooth، reconnaissance vocale فيها زاده. Exactement. اللي هي حاجة تتسمى باهيه على الاخر معناها بالنسبة لل catégorie نتاعها. Exactement. و surtout زاد en termes de prix. قعدنا ديما في seuil. C'est la plus généreuse niveau équipement معناتها في السوم هذا. Surtout اللي هي تحت ال seuil تاع 50000 دينار، معناها 50 مليون توانسة. Fiabilité، يظهر لي ماناش نحكيو على les japonaises. Confort هانا نشوفوا فيها، معناتها suspension réglage تاعهم باهي، ni trop ferme ni trop souple. والكراسي واسعين معناها في ال maintien، رغم اللي انت كي تغزر في ال global تظهر لك كاني معناها accessible الكرهبه وعاديه على الاخر، ما كي تركب بال confort نتاع الاجناب وكل شيء تحس روحك مشدود في الكياس. انا فهمت ال remarque نتاعك، انت تقصد معناتها تنجم تعمل بها 150 ولا 300 كيلومتر، تبعد معناتها على Grand Tunis ولا لا؟ تشد بها ثنيه ولا لا؟ اي تنجم. La réponse est oui. Donc تويكا باش نحاولوا نعملوا جريه شوية باش نشوفوها en termes de sonorité في الكياس شنو تعطي، ونشوفوها زاد كي تتعدى في dos d'âne شنو. ال freinage زاد. نشوفوا هنا. ولا وتجبد كي تسيب. لا، وتطلع dans les tours، معناتها كيما قلت انت قبيليك، معناتها ما تقولكش بدل توا، مازالت عندها نفس. لا لا، عندها ما تقول في روحها en termes de تطويل ريجيم باش تطلع معاك كيما تحب. Voilà، هذا كان donc l'essai نتاعنا sur route. Merci صبري. ميرسي زاك. Donc نرجعوا توا للبلاتو.